الشعر ديوان العرب، وشعور شاعر وهمس الشعر يقودنا لأعذب الكلمات وأجزلها. والآن مع الشعر وقصيدة للشاعر ناصر بن عوض آل مهدي. ارحبوا جميع، الله يحييكم باسمي وباسم قبيلة آل مهدي كافة، مرحبا ألف. والحقيقة أن الشاعر كما قال الأخ سعد والعرب، ولكن مهما قلنا فضيفنا أسمى من كل هالدواوين. يقول القاف طاب وطاب لي محرافه، وكل على عرفه يسير قافه، أما رقى في راس قمة مشرف، رزل على محالي وكل شافه، ولا هبط وهبط طريق القمة، ولحقه ملام ونقدم العرافة، وأنا دخيل الله من أدنى هفوة، تحسب علي وتشوفها الشوافة، فالناس ما تمن بعض من تالي، أطيبهم اللي ما تعرف أهدافه، ما دمت شاعر وزهماني ربعي، وش عذر مثلي في مثل الشافة. أما بعد يا هاجسي ما تبلش في مدح شيخ كاملة أوصافه، جده وابوه وجد ابوه اسطوره، كم عاصي ما طاع دير كتافه، يوم المغازي والميارق تنشر، هم راس حربتنا وبيت علافه، اهل شداد مسيس ومورد، ما هي مشيخة مشلح وصرافه، واليوم ابو خالد فهد ما يجهل، شيخك حطان وكل شيخ خلافه، مثل الجبل من وين جيت تشوفه، المدح له والمجد مجد اسلافه، اللي حضر قالوا حضر من يحسب، ينسيك عن جو الزمن ميقافه، ان كبرت القالات نفجع صوبه، مثل البحر ترسي السفن بطرافه، يا مرحبا بك عند من شماطر، صادق قلوبنا وتلقى النافه، عن ابن عم وافي ومجرب، عنده كرم حاتم وحسن ضيافه، كان المراجل قالت اسمي مسفر، بعد على دربه ولا احد طافه، من سوق تنتهي من عيون حيوت وحوافه، جمع الوحوش اللي تضد اعداها، وقت الجهل والفقر والمخافه، واليوم في عصر الرخاء والنعمه، بحكم ابو متعب وعهد انصافه، طبق كتاب الله ومن شعبه، كل العرب بامان تحت اكنافه، والقاف تم وقابل محرافه، كل على عرفه يسير قافه.